السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مبدئيا كده الأسعار الجديدة صدمة للجميع. مش قادرة أقول لكم بجد، يعني خزين شهر يعمل قد إيه في الأيام الصعبة اللي احنا فيها دي. لو لسه بقالك كتير ما اشتريتيش وابو العيال هو اللي بيشتري، يلا بينا تعالي ونشوف الاسعار وايه الجديد فيها وايه الغالي وايه الرخيص وازاي اوفر في ميزانية البيت. ويلا بينا نشوف الفيديو ده هيوضح كل ده. وبعيدا عن الميزانية لان انا كده ايه زودت شوية حاجات كده، يعني ايه عشان خاطر يعني فور سناك كده للتسلية. فربنا المستعان، يلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا بيقول ايه. دلوقتي يا بنات قلت بقى اجيب خزين البيت، بما ان انا كل شوية انزل واطلع وانقص، تنقص مني حاجات والرز يقف على شوية الملح انزل اجيبهم وابوظ طبخة. يلا بينا نشوف حاجاتنا اللي جبناها ايه هي. اولا كده مبدئيا انا مكانش عندي بهارات خالص بقالي فترة طويلة، فبالتالي قلت لازم ان انا انزل واجيب بهارات. جبت بهارات مشكلة 7 بهارات، وجبت فلفل ابيض مطحون، بس هو ده اللي كان ناقصني، وكزبرة. وجبت طبعا مرقة والصلصة. وعبوة التوفير دي كانت حلوة، كانت ب7 جنيه وكبيرة قوي، بس كانت كويسة جدا. زبدة الفرن كان عليها عرض، كانت آه، يعني بالظبط بحاجة و70. بس جبت سبرينجلز بقى عشان خاطر كان هيغلى، فقلت بقى ايه نلحق كده ان احنا نجربه وندوقه، بس حلو قوي يعني فور هيلسي وكده. وعشان خاطر الدايت والرياضة والدايت، فقلنا نجيبه ازازة زيت 3 لتر، كريستال زيت ذرة. وعشان خاطر البريكفاست الفطار بتاعنا جبت بالظبط نص تركي، ربعين طبعا، كل ربع فيهم ب45 دلوقتي. وجبت اللانشون الحلواني الربع عامل 42. وكمان جبت زي ما انتوا شايفين كده العيش، عيش اللي هو الخاص بالدايت بتاعنا. جبت التوست الاسمر ده انتوا شايفينه من ريتش بيك، كان عامل 30 جنيه. الحاجات بقى اللي انتوا شايفينها كده، انا بحب العصير فقلت اعمل عصير بيور في البيت، زي التمر الهندي زي العناب الحاجات دي، عشان خاطر برضو ما ابوظ الدنيا يعني. جبت برطمان طحينة، برطمان الطحينة ده عامل 42. جبت كمان الزبادي اليوناني اللي المفروض مش قادرة اقول لكم ما جربتها كان طعمها وحش قد ايه. فيعني ما انصحكوش ان انتوا تجيبوها الصراحة، مش حلوة خالص، وعن تجربة شخصية الواحدة كانت عاملة 27. جبت 2 اجربهم ويا ريتني ما جربتهم. جبت كمان سكر سويتال علشان خاطر السعرات الحرارية، كان عامل 62 دبل في بعض، يعني كده كان زي 60 باكت. جبت كمان لبن خالي الدسم، زي ما انتوا شايفين كده برضه كان عامل 30. السكر عدى فكان عامل 24. جبت برضو قمر الدين عشان خاطر قال لي مفيد، والدكتور بتاعي قال لي كويس ومفيد وممكن ان انا استخدمه من غير اضافة سكر خالص. دي كانت عاملة 47. سامو كانت انضف حاجة، هي والاحلام طبعا عارفين ان هو نضاف جدا جدا. جبت بقى 2 سبرينكلز زي ما انتم شايفين كده، طبعا ده بيبقى بدون مواد حافظة خالص. جبت واحدة بال الجبنة والتاني بالباربيكيو. ودلوقتي بقى هنطلع قسم المعجنات. فجبت عندي مكرونة، المكرونة بقى ايه للزوم البشاميل وكده. جبت المكرونة الكيلو دي، كانت عاملة 20 من الملكة الواحدة، فجبت 2 20 أو 22 مش متذكرة أوي، طبعا غلو جدا.
المكرونة اللي كنا بنجيبوه زمان 8 جنيه. فجبت 2 اقلام، وكمان جبت واحد عقل صغيرة، وجبت برضه كيلو شعرية، وانا كان عندي لسان عصفور وهكذا. وزي ما انتوا شايفين كده جبت 3 اكياس سكر يقضوني الشهر كامل. انا اصلا زايد منهم كمان، يعني مش بستخدم سكر كتير. وكمان جبت عرض الفاميليا دوت عشان خاطر مناديل للمطبخ، عشان خاطر تصفي الزيوت، ودي مهمة جدا، ما ينفعش ان احنا نغفل عنها خالص. الحاجات بقى اللي انتوا شايفينها دي انا باكلها كسناك، مش بحطها في حاجة يعني. زي ما انا قلت لكم كده، قمر الدين، تين، مكسرات. لسه بقى المكسرات بقى دي المخدرات زي ما بيقولوا. دي قراصية. انا ليا كوباية يوميا كده من ال شبه اللي هو بنقول عليه ايه، بتاع رمضان. انا نسيت الاسم دلوقتي. جبت بقى مكسرات زي ما انتوا شايفين كده. جبت لوز، وجبت بندق، وجبت عين جمل، وجبت كاجو. كاجو كان تحفة جدا. انا المفروض ليا 7 حبات من المكسرات دي، بس انا بكبر شوية، ممكن اخليهم 11 حبة. بس يعني طبعا دي كلها تعتبر دهون صحية، ما فيهاش اي حاجة، وما تقلقوش منها خالص خالص خالص. المكسرات بتتراوح اسعارها ما بين 60 و70. يعني كل ربع انتوا شايفينه ده ما بين 60 و70. طبعا غالي جدا. علبة البيت دي عاملة 112. طبعا زي ما انتوا شايفين، دي الحاجات اللي انا اشتريتها للشهر. اسعار غالية جدا جدا، يعني فوق احتماليتنا، فالحمد. وده باختصار الحاجات اللي انا جبتها. وكمان نسيت اوريكم ازازة زيت الزيتون، طبعا دي مهمة جدا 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 الفترة دي. فكل بقى اللي بيعمل دايت لازم ما بيستغناش عن الزيت. طبعا الاسعار غالية جدا، ربنا يكون في عوننا ويقوينا على العيشة اللي احنا عايشينها، بس الحمد لله ربنا بيدينا على قد احتماليتنا، فنحمد ربنا ان احنا معانا وبنجيب. وكمان جبت بقى شوية سمنة كده، كنت اعرف حد يعني بيبيع سمنة تحفة خطيرة جدا، سمنة بقري. فجبت بقى كمية كده وحطيتها في البيت. البيت المليان خير تبقى نفسيتك حلوة فيه. فنحمد ربنا ألف حمد وشكر على اللي احنا فيه. ربنا يزيدنا ويوسع على اللي أقل مننا، اللهم آمين. فمش قادرة أقول لكم أن السمنة دي يعني كنت باكلها حاف كده من جمال. وده كان الفيديو بتاعنا، وما تتخضوش بقى من الأسعار الفترة الجاية، وكمان في زيادة على شهر 7، فربنا يعيننا جميعا يا رب العالمين. وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.